دونك من بعد ما افيشينا لي زانفورماسيون في بيان سور في الداتا جريد فيو خصنا نديرو ان كونترول اللي هو شنو باغ اكزومبل جا لوتيليزاتور ودير افيشي يعطي هنايا ايرور كوم كوا ملي درتي ايكال خصك تعطيه اولا ما درتي ايكال خصك تعطيه اون انفورماسيون سا مارش. دونك داكشي علاش خصنا نديرو كونترول دو سيزي خص يكون هاد الكومبو بوكس ديجا مسيليكسيوني شي حاجه. دونك داكشي علاش غنمسيو بيان سور او نيفو ديال الكود سورس ديالنا اولا لابليكاسيون ديالنا وغنقول لي شوف ما تدخل دير هاد الخدمه الا كانت بيان سور هادي سيليكسيوني قول لي تشير تشيكي الا كانت بيان سور ليست association point text égale bien sûr كانت تخالف string point empty يعني لو فيد كتخالف لو فيد حيت بار ديفو كيكون فيها لو فيد في الاول عاد دير لي هاد الخدمه else نافيشيو لي ان ميساج تاعوي كوم كوا veuillez sélectionner l'association بطبيعه الحال. دونك ميساج بوكس فوالا بوين شو وغنقول ليه veuillez sélectionner l'association ça marche. وندير لي هنا مثلا كنترول كوم كوا درنا الكنترول ميساج بوكس باتن اوكي ميساج بوكس ايكون جاست هادي وارنينغ باش ما يطلعش لنا داك الايرور بطبيعه الحال وندير ليه this dot list association does focus دونك ندير ليه واحد الفوكس بطبيعه الحال ça marche. دونك هادي كنديروا الكنترول على الكومبو بوكس ديالنا. دونك دابا غير مشي هكا غير مشى دار كليك هنا ودار افيشي وحبس اسيدي لاحظتوا معايا فوي سيليكسيوني لاسوسياسيون غيمشي يدير لي بوينتي لي هنايا اختار لي سيدي مثلا نسمه ها هو عطاك جوج ديال لي ستاج اللي كاينين في هاد النسمه. لاحظتوا معايا كيفاش الخدمه كي دايره. دونك حاولوا ديما نديروا الكونترول بيان سور ما ربنا تكون شي حاجه ونقدروا نديروا الكونترول هنايا او كا او باغ اكزومبل مثلا جا ليوتيليزاتور وجا بغى يخدم بلابليكاسيون ديالك مثلا ادمينستراتور مشى اختار عماني مشى دار افيشي ما افيشا ليه والو يقدر يقول يا اما ما كاينيش الداتا يا اما ما كاين حتى شي ستاج ويقدر يقول لابليكاسيون ديالك ما خداماش. دونك انا باش نبين ليه باللي اون طونك ديفلوبور ميتريزي الخدمه ديالي غنجي هنا نقول ليه اف كونديسيون الا كانت دي جي في ستاج يعني لا داتا جريد فيو ستاج الا كانت الروز الكاونت ديالها كيساوي زيرو يعني ما كان حتى شي لين شنو غدير افيشي ليه ميساج ها هو افيشي ليه ميساج ونقولوا ليه ما كاين حتى شي ستاج في هاد لاسوسياسيون هادي ça marche باش هكا نكونوا بيان سور عاطين ليوتيليزاتور خدام خدمه مزيانه. مثلا نقول لي اوكين ولا اوكان ستاج trouvé pour l'association sélectionnée ça marche. دونك دابا بطبيعه الحال كلشي مقاد. دونك هنا غنقول ليه ميرسي وهنا ندير ليه مثلا هذه تجي ريزولتا. دونك هذه عباره على ريزولتا انا نقول ليه اوكي وهنا ندير ليه انفورميشن جاست انفورميشن الا كانت داتا جريد فيو بيان سور في الروز ديالها الكاونت ديالها ايكالا زيرو. دونك لاحظوا معايا دابا من غندير كليكي هنا نمشي نكليكي هنا قال لي سير سيليكسيوني نمشي سيليكسيوني هنايا افيشي لي زانفورماسيون نمشيو لياقوت قال لي اوكان اولا اوكين ستاج تروفي بور لاسوسياسيون سيليكسيوني. دابا ولا عندي لابليكاسيون مزيانه فليكسيبل. دابا بيان سور غنمشيو بار بيريود. دونك الا مشيت هنا كليكيت على بار بيريود بطبيعه الحال خصو يعطيني دي زانفورما خصو يدير ليا الكود اللي غيت اكزيكوتا هنا سا مارش حيت الكود كي اكزيكوتا هنايا بيان سور الز الا ما كانتش سيليكسيوني اللي هي ار دي اسوسياسيون نديرو غير تيست باغ اكزومبل نكليكي هنايا دير هكا فوالا قال لي فيو سيليكسيوني لاسوسياسيون. اما الا جيت درت له هكا افيشي لي داك الكومبو بوكس كوم كوا بلي انه مشى اكزيكوتي لي لو كود الثاني تري بيان. دونك في لو كود الثاني شنو خصنا نديرو بعدا؟ اول حاجه خصكم تركزوا معايا مزيان في هاد لابارتي هادي. خصني سيدي نشد شنو خصني نشد دات ديبي اللي هي هادي ياك ونشد دات فان اللي هي هادي ونقصهم بعضياتهم. نشد هادي اللي هي دات فان اولا دات ديبي نقص منها دات فان. الا كانت سيدي توتال ديال النهارات اكبر او يساوي الزيرو يعني يا سيدي هادشي كيعني باللي ان داكشي اللي دخلتي هنا كبر من هنا. هادشي داخل في الكونترول دو سيزي باش تعطي واحد الجماليه لابليكاسيون ديالكم. صافي داكشي علاش كنقول لكم كنعلمكم دابا كيفاش تصاوبوا لي زابليكاسيون ديسكتوب بالدوت نت فريم ورك ويندوز فورم ابليكيشن. صامارش باش هكا تكونوا كتصاوبوا دي زابليكاسيون مزيانين و تري رابيد و كونترولي باش ما يبقاش يبرز لكم حتى شي كليون ولا حتى شي حاجه. تري بيان. دونك دابا الا مشى شد هادي ونقص منها هادي اش كاين هادشي كاين خص لا فالور تكون صغر من الصفر اصغر قطعا من الصفر يعني ما خصهمش يكونوا كيتساواو يعني ماشي في نفس النهار غيسالي ستاج يعني على الاقل يكون نهار واحد بعدا ديال ستاج. سا مارش. دونك نمشي كونترولي
نشد هذه نقص من هذه، الا عطاتني عدد سالب داكشي اللي بغينا، يعني هذا الشيء كيعني بلي ان هذه كبر من هذه، وإلا عطاتني عدد موجب هذا الشيء كيعني بلي ان هاد تايم بيكر كبر من هذه، اولا العكس نقدروا نشدوا هذه نقصوها من هذه، الا عطاتني عدد موجب مزيان، عطاتني عدد سالب لا ما كاين داكشي اللي بغينا صامارش. دونك كنجي دابا كاين عندي واحد لا كلاس سميتها تايم سبان اولا واحد لا ستركتور باردون، واحد ستراكتور، واحد ستركتور. هاد التايم سبان هذه كتاخذ ديما لا ديفيرونس ديال لي دات، دونك كنسميها دات ايغال، غنقول ليه عافاك سير ليا الدات تايم بيكر ديالي اللي سميتها دات ديبي، هاهي دات تايم بيكر، غنقول ليه خذ ليا لا فالور ديالها سا مارش، نقص ليا منها ديس دات فان دوت فاليو. بيان سور حيت الكونترول ديال دات تايم بيكر عنده لا فالور هي هذه، دونك الا مشينا للبروبرتي ديالو غنلقاو فاليو، دونك الا مشينا لهنا بطبيعه الحال غنلقاو في اللي هي الفاليو اللي هي هذه، لاحظوا معايا هي فاليو كياخذ لا دات سيستيم هنا. تري بيان اكسلون. دونك شنو غنديرو اف كونديسيون، نقول لي اف الا كان سيدي هاد الدات هذه بوين لا بروبريتي اللي سميتها توتال دايز، سا مارش توتال دايز، دونك الا كان عدد ديال الايام اكبر او يساوي الزيرو، يعني الا كانوا كيتساواو اولا كانت هذه دات فان اولا دات ديبي اكبر من دات فان، هادشي كاين بلي انك سيزيتي لنا انفورماسيون مشيت لهيه. الو غنجي نقول له حباس، غندير له ميساج بوكس، ندير كوبي كولي لهادشي هذا بطبيعه الحال سا مارش، وغنجي نقول له هنايا دات فان doit être supérieur à date début. Ça marche. دونك هكا باش كنكون مكونطرولي لي شوز ديالي، وندير ليه هنايا وارنينغ او لا مثلا نديرو شي واحد اخر، ندير ليه مثلا هانث سا مارش مزيان. لاحظتوا معايا ونجي نقول له حبس هنا صافي ريتورن، يعني فان ديال فونكسيون ديالي اولا لابروس اولا الميثود ديالي اولا الايفنت ديالي باتن ديسبلاي اندرسكور كليك، هنايا حبس. الز نكملوا على لا سويت ديال البروغرام، نديرو اكزامبل، نديرو كنترول اف 5، نمشي لهنايا جا سيدي دالك بار بيريود، نمشي نكليك على افيشي وقال لك حبس اسيدي راه دات فان دو اتر سوبيريور، علاش؟ لانهم قد نمشي بعدين نقولبو، نجي نقول لي مثلا دات ديبي هي غيبدا ليا 15 في شهر 5 اولا 5، ندير هنايا شهر 7 في 14، وغيسالي في شهر 6 14، وما يمكنش يعني مشيت كليكيت افيشي يقول لك حبس، ولكن الا مشيت درت له مثلا غيبدا في شهر 5 وغيسالي في شهر 6 ما عطاني حتى شي حاجه، علاش؟ لانه صافي ما لقاش شي كونديسيون باش يكمل على لا سويت ديال البروغرام ديالنا. دونك لا سويت ديال البروغرام ديالنا هنا فين غنمشيو ندير السيليكسيون ديال داكشي اللي عندنا او نيفو ديال الداتابيز، وغنديرو اف الا كان ما بين هادي وهادي. سا مارش تري بيان. دونك دابا شنو غنمشيو نديكلاريو؟ غنديكلاريو واحد الداتا تيبل، بيان سور نقدروا نديرو داتا تيبل اللي هي جلوبال باش نبقاو نديكلاريو اشاك فوا. دونك هادي هاد الداتا تيبل هادي نحيدها كنترول اكس، ديجا خدمت بها حتى لهنا وقيله، نحيدها حتى من هنا فين هي دي تي، فوالا دي تي غنجي نديكلاريها جلوبالمون ها هي، ولكن غنمشي ندير ليها لانستانسياسيون في ليفينمون لود هنايا، فوالا غنقول له دي تي ايغال سا مارش. دونك دابا نحيد هادي باش هكا نمشي اشاك فوا نبقاو نديكلاريو اون داتا تيبل، وحتى الداتا ادابتر ينصح التعبير. دونك ندير هكا بحال هكا ونخرج من باب واسع، ونحيد دابا نجي ندير ليها لانستانسياسيون في اللود ها هي دي ا ايغالا هادشي هذا بطبيعه الحال، ونجي دابا نحيد هادشي هذا سا مارش. دونك دابا قادينا لو كود ديالنا باش يكون كلين تري بيان مزيان. دونك قلنا هنا الداتا ادابتر صافي ما بقاوش غنستعملوه هنايا بطبيعه الحال، ها هي صيفطنا دي ا باش ينسور باش نمشي لهيه. دونك نمشي نتيستي نشوف واش باقي عندي نفس الخدمه، نكونسلتي نختار مثلا نسمه سي تري سامبل، نختار هادي سي تري سامبل مزيان، نختار شي حاجه اخرى افيشي ما كاين حتى شي مشكل، نجي لهنايا غيقول لي دات فان دو اتر سوبيريور على دات ديبي مزيان. دونك دابا نمشيو نكملوا على الكود ديالنا هنا. دونك غنمشي قلنا عندنا واحد الداتا تيبل سا مارش. دونك ندير واحد الكويري ديالي ديما نقادها سترينغ كويري، لا روكيت ديالي اولا لا كوموند اللي غنصيفط للداتابيز. دونك شنو غنقول ليه هنايا سيليكت ايطوال فروم لا طابل ستاج وير شنو، حيت لا طابل ستاج الا مشينا ليها شنو عندنا دات ديبي ودات فان. دونك خص يكون هذاك الشيء محصور ما بين هذه وهذه. دونك خصني نجي نقول له كوم سا. دونك ردوا معايا الباب مزيان، غنقول له شوف خص دات
ديبي يعني لا دات وقتاش غتبدا خاصها تكون اكبر او تساوي شنو. ندير هنايا بيان سور بحيث هي شان دو كاركتير بيان سور دات وغنقول ليه تكون اكبر او يساوي ديس بوين دات ديبي بوين فاليو بيان سور سا مارش. وندير نكونكاتيني ونسد وعاد نقول ليه بطبيعه الحال اند ونكملوا على لا سويت بطبيعه الحال. شناهي دات فان فوالا حيت لا كولون ديالي سميتها دات فان اصغر او يساوي شنو. هذاك الشيء اللي عندي فين بيان سور في ديس دات فان بوين فاليو اكسل. ونسد هنايا بيان سور السامبل كود ديالي سا مارش. دونك من بعد بيان سور ما قاديش هذا الشيء بطبيعه الحال عاد ديك الساعه نمشي نعيط على لا ميثود ديالي اللي كدير لي هذه الخدمه بطبيعه الحال سا مارش. دونك دابا غنجي نقول له شنو عندنا جلوبال بوين جيت تيبل غترجع لي واحد التيبل. دونك ها هو دي تي يساوي سا مارش. غنصيفط الكويري ها هي نصيفط اس كيو ال كونيكشن. دونك نقدر ندير فاريابل جلوبال ديال اس كيو ال كونيكشن مابقاش نعاودها اشاك فوا هنايا. دونك غنمشي نكوبيها بلا ما نعذب راسي فوالا ها هي نقدر نديروها جلوبال. مي ملي غنساليو ان شاء الله هاد ليكزامان غنديرو نكليني وغنديرو الريفاكتوري. ريفاكتورين هو اننا غنقيو لو كود ديالنا سا مارش. هو نيو اس كيو ال كونيكشن وهنا نديرو داتا ادابتر ديالنا اللي هي اوت دي ا سا مارش. وهذا الشيء خصنا لما نافيكتيوه لديس دوت دي جي في شنو ستاج سا مارش دوت داتا سورس ايكالا دي تي سا مارش. دونك ركزوا معايا دابا مزيان. غنمشي ندير كونترول اف 5 غنمشي نختار هكا غندير بار بيريود غنمشي ندير افيشي قال لي حبس. غنمشي مثلا ندير في 30 في شهر 6 من 14 ل 30 افيشي ما كاينه حتى شي حاجه عطا لي خاويه. نمشي نديرو شي حاجه بيان سور اللي كاينه بحال مثلا عندي 13 شهر 5 اللي محصورين. ندير مثلا باغ اكزومبل ما بين 13 شهر 5 اولا ندير شهر 5 وشهر 9. شهر 5 وشهر 9 عرفتي شحال عندي جوج اللي هادي عندي هاد لالين وهاد لالين بجوجهم. دونك غندير 5 وشهر 9 دونك شهر 5 وشهر 9. دونك غنجي لهنايا غنقول له 1 هادي شهر 5 وندير له هنايا شهر 9 لو 1 ديالو وندير افيش. دونك عطاني بيان سور عطاني هادي علاش لانني شنو قلت ليه هنايا شهر 9 وانا شنو عندي 12 عندي 13 في شهر 7 و12 درت هنا حيت درت واحد في شهر 9. دونك غندير مثلا 15 غندير مثلا 15 اولا 13 ونافيشي غير افيشي ليا جوج شيهم هاهم. دونك دابا كلشي ولا عندي كوريكت. اما الا درت له شي دات ما كايناش باغ اكزومبل قلت له عطيني مثلا من شهر 8 ودير لي افيشي ما عطاني حتى شي حاجه خصني ندير له ان ميساج. شنو هو الميساج انا خصني نقول له بيان سور خصك اسيدي اولا ما كاينه حتى شي داتا بيان سور في هذيك اونتر هذيك لي دات اللي كاينين. دونك ندير له هنايا اف كونديسيون الا كانت ديس بوين داتا جريد فيو ديالي بوين روز بوين كاونت كتخالف اولا ايكالا الزيرو. شنو غتكتب ليا غنكتبوا لي ان ميساج كومبريهنسيبل اللي هو غنمشي نكوبي هاد ميساج بوكس اولا ندير هاد كوبي هاد لا لين كامله وغنقول له الميساج. لاحظوا معايا شنو غنكتب ليه في الميساج. غنقول له اوكين اولا اوكان ستاج trouvé entre h bien sûr غندير concaténation ديال دوك لي دات اللي عندي entre des dots date début date value ونافيشي غير لي دات. دونك point to short date string هذه كتافيشي لي غير لي دات بطبيعه الحال ونقول ليه et voilà et on concatène هنا des dots date fin point value point to short dot string فوالا ça marche. هاهي سميتها بيان سور نديرو هنايا مثلا غير الريزولتا بطبيعه الحال وما نديرش له هنايا هاند مي غندير ليه انفورميشن فوالا. دونك دابا بيان سور غيفهمنا ليوتيليزاتور غيكون خدام بطبيعه الحال. دونك دابا غنديرو كونسولتي غنمشي للبيريود نمشي مثلا ندير افيشي قال لي ما كاين والو اولا قال لي اسمح لي ما يمكنش حيت درتي الدات ماشي حتى لهيه. دونك غندير مثلا شهر 7 14 قال لي ما كاينه حتى شي حاجه ما بين 6 ما بين 14 شهر 6 وما بين 14 شهر 7. بيان سور انا علاش طالع لكم بهاد لا دات حيت عندي السيستم بلونغلي. مي الا مشينا درنا لي باغ اكزومبل في شهر 5 وفي شهر 9 افيشي لي جوج
نمشي نكليك على افيشي، نمشي 5 شهر 5 وقيله راه كيبدا في شهر 5 13. فوالا شهر 5 تيبدا في 13. شنو درت انايا؟ درت 14 دونك كندير 13 حيت درت لي اكبر او يساوي. دونك افيشي ها ما عطاني لي زانفورماسيون كوريكت، ما عندي حتى شي مشكل نادا سا مارش. الا مشيت لهنايا نسيليكسيوني نسمه، ها هو عطاني جوج ديال نسمه، نسيليكسيوني هذا الشيء هذا تري بيان، ما كاينه حتى شي حاجه في نرجس، ياقوت فيها وحده بطبيعه الحال. لاحظتوا معايا دابا كيفاش خدام هذا الشيء بطبيعه الحال سا مارش. دونك هذا هو الاجابه على لا كيسيون اللي هي بيان سور هي هذه بطبيعه الحال، هي هذه بيان سور كيسيون 4. وهنا قال لك لوغس دو لا سيليكسيون دون ستاج دو لا بروميير غري، دونك هادشي جاوبنا عليه. اون افيش في لا دوزيام غري لي دوموند. هذا الكيسيون الاخرى. الا جيت اختاريت سيدي لوغ دو لا سيليكسيون في ستاج، غنكليكي على شي ستاج غيعطيني لي دوموند اللي كاينين بطبيعه الحال، وغنكريو بيان سور غنحترموا هادشي اللي كاين. دونك نتلاقاو في لا فيديو الجايه. صافي الاخوان، واللي ما شافش لي فيديو اللي فاتوا واللي بغى يشوف لي فيديو كاملين غيلقى كلشي في لا ديسكريبسيون، كاينه بلاي ليست كاين لي فيديو مرتبين من ا جوسكا زد. كان معكم ياسين نجم، نتلاقاو في لا فيديو الجايه.